بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكنا قد توقفنا في مجلسنا الثاني، ونحن نشرع في المجلس الثالث عند بيع المرابحة للآمر بالشراء. وذكرنا أن شروط بيع المرابحة للآمر بالشراء كم شرط؟ 5. وقلنا على عجل: الشرط الأول ألا يكن بين البائع والمتمول وعدا ملزما قبل تملك البنك أو التاجر السلعة، فإن كان ثمة وعد ملزم فإن المعاملة تشبه أن تكون بيع ما لا يملك. الثاني أنه لا يجوز للبنك أن يبيع السلعة على العميل قبل أن يتملكها، والتملك ذكرنا أنه وجود الإيجاب والقبول بين التاجر وبين تاجر آخر الذي يملك السلعة. وذكرنا الشرط الثالث أنه لا يجوز للبنك أن يبيع السلعة على المتمول بربح إلا بعد أن يتملكها وتدخل في ضمانه. وذكرنا الشرط الرابع أن يتمكن العميل من السلعة. وذكرنا الشرط الخامس أنه لا يجوز للعميل أن يبيع السلعة بعد ذلك على البائع، لأنه يعد بعد ذلك عينة. ويحسن بنا أيها الإخوة بعد أن ذكرنا هذه الشروط 5 أن نذكر بعض ما يفعله بعض الإخوة الذين يقومون بعملية التقسيط لبيع المرابحة للآمر بالشراء، حيث إنه يصعب على بعض الناس أن يأخذ تمويلا عن طريق البنوك، إما لأنه ليس لديه راتب، وإما لأنه قد استوفى النسبة التي قد فرضتها مؤسسة النقد على البنوك بأن لا يزيد مقدار التمويل على 33% من راتب العميل، فيضطر بعض الناس أن يذهب إلى أحد التجار لأجل أن يشتري منه سلعة ثم يبيعها بعد ذلك، فكأن هذا التاجر أصبح كأنه مصرف. هذه العملية الأصل فيها الجواز، لكن ما الذي يحصل؟ الذي يحصل أن كثيرا من الذين يقومون بعملية التمويل هذه يقعون في محاذير شرعية. المحذور الأول أنهم يعطون العميل مالا فيقول: اشتري أنت السلعة ثم بيعها بعد ذلك، وهذا لا يسوق، لأنه مدعاة إلى أن تكون السلعة ملك، فكأنه أقرضه، ويكون هذه الصورة صورة شبيهة بالربا. ولهذا منع المالكية والحنفية أن يتولى البائع نيابة، أو أن يكون المشتري المتمول يتولى طرفي العقد، لأن تولي طرفي العقد في بيع المرابحات بالآجل يصيرها أو يشبهها بأنها بيع ربا. ما معنى الربا؟ لأن العميل حينما يأتي للتاجر يطلب منه 100,000 على أن يبيع له ب150، ثم يأتي التاجر فيعطيها هذا المتمول 100، فيقول: اشتري سيارة ثم بيعها عليك، فيذهب هو فيشتريها ثم يبيعها على محل آخر، ولم يعلم صاحب المعرض لمن هي السلعة، ولم يعلم المشتري الآخر في المعرض الآخر لمن هي السلعة. وهذا بلا شك مدعاة إلى أن يتساهل الناس ويقعون في المحذور ويقعون في الربا الصريح. ولهذا يمنع في بيع الآجال أو بيوع المرابحة أو بيوع التورق أن يتولى البائع أو المتمول طرفي العقد. وإن كان الأصل في تولي طرفي العقد الأصل فيه الجواز إذا لم يكن ثمة محذور شرعي. ولعل في وجود البيع بالآجل وزيادة الثمن لأجل الأجل، فإن تولي طرفي العقد يجعلها تشبه أن تكون من بيوع المحرمة. الأمر الثاني أنه يوجد كثير من التجار أنه يأتي العميل المتمول فيأتي إلى التاجر يقول: أنا أريد دينة، باللفظ العامي أنا أريد دينة، أريد مال، أريد أن أتزوج، أريد أن أشتري، أريد أن أفعل، أريد أن أؤثث.
فيقول خلاص اذهب إلى صاحب المعرض وأنا اتصل عليه. فيتصل التاجر إلى صاحب المعرض ويقول له عندك كامري ب150,000؟ يقول نعم. يقول ترى شريته. ثم يتصل يقول بيجيك فلان أعطيها إياه. فيأتي هذا الشخص المتمول فيقبض هذه السلعة ثم يبيعها في السوق ليحصل على النقد. وقد اتفق التاجر مع المتمول على أنه يشتريها منه ب150 ويبيعها عليه ب200,000 لمدة 5 سنوات، وهذا بلا شك لا يجوز. لماذا؟ لأن التاجر حينما يتصل على صاحب المعرض ويقول أنا اشتريت منك السلعة، فإنه تملك السلعة أو لم يتملكها؟ تملكها، لأن وجود الإيجاب والقبول كافي، ولا يلزم قبض الثمن والمثمن في مجلس العقد. لكن المحذور الأعظم هو أن السلعة لم تدخل في ضمان المشتري، لأن المشتري الذي هو التاجر قد اشترى موصوفا في الذمة ولا لا؟ عندما يقول عندك كامري فيقول نعم عندي كامري، وصاحب المعرض عنده كم من واحدة؟ أكثر من واحدة. فحقيقة الأمر أن صاحب المعرض باع على التاجر الذي اتصل موصوفا في الذمة ولا معينا؟ موصوفا في الذمة، والموصوف في الذمة ضمانه على من؟ على البائع، فلا يدخل في ضمان المشتري إلا بعد تعيينه أو بعد قبضه. كما قلنا مضت السنة، يقول ابن عمر عند البخاري مضت السنة على أن ما أدركته الصفقة حيا مجموعا فهو من ضمن المبتاع. فإذا قلت لك بعتك قارورة ماء من شركة ريست 200 ملي، أنا عندي كم من واحدة؟ 3. ما بعتك شيئا معينا، لكن متى يكون معينا؟ أني أفتح هذه القارورة وأنظر إلى الباركود وأذكر الباركود، فحينئذ تعينت ولم تتعين؟ تعينت. وإذا أراد أن يشتري شيئا ويريد أن يعينه فيقول أعطني رقم الهيكل ورقم البطاقة الجمركية، فحينئذ يكون قد باع أو اشترى معينا. فإذا اشترى معينا فإنه يقول البائع موجودة عندي. أما إذا قال إلى الآن إجراءات المرور، إلى الآن ما استلمت البطاقة الجمركية من المينا أو لما استلم البطاقة الجمركية في إشكالات مع المرور، فنقول حينئذ لم يمكن صاحب المعرض التاجر من قبض السلعة، فحينئذ لا يجوز للتاجر أن يبيعها على المتمول بأكثر مما اشتراها منه، لأنه حينئذ يكون قد باع بربح ولم تدخل في ضمانه، فيكون داخلا في نهي النبي صلى الله عليه وسلم عن ربح ما لم يضمن. واضح يا أخوان؟ وهذا مع الأسف كثير، وهذا مع الأسف كثير. طيب، انتهينا من هذا. نأتي إلى الإشكالات التي توجد عند بعض البنوك في بيع المرابح للآمر بالشراء، سواء كان بيع المرابح للآمر بالشراء سيارات أم عقارات. والغالب في السيارات الإشكال فيها قليل، وذكرنا نحن في بيع المرابح للآمر بالشراء عما يقع في بعض البنوك من بيع الأسهم، أليس كذلك؟ أليس كذلك؟ نسيتم ولا لا؟ عندما ذكرنا أن بعض البنوك أنها لا تملك الأسهم، فإنها تبي تشتريها باسم العميل المتمول ولم يعلم العميل، ثم بعد ذلك تحبسها إلكترونيا، ثم تبرم الصفقة مع العميل وتدخلها في محفظته، وأحيانا تبيعها في السوق مطلقا قبل أن يدخل في ضمان العميل. وهذا لا شك أن هذا لا يجوز، لأنه ربح ما لم يضمن، والثاني اشترى عن العميل، والأصل أنه تصرف فضولي فيكون في ذمة العميل فقط رأس المال الذي اشتراها البنك. طيب، ندلف إلى مسألة من مسائل بيوع المرابح للآمر بالشراء فيما يفعله بعض الناس في تصرفاتهم. يأتي العميل ويبحث عن فلة قيمتها 1,000,000، والبنك يستطيع أن يعطيه تمويلا إلى 1,400,000. فيأتي العميل
إلى صاحب الفلة، يقول كم الفلة تبيعه؟ يقول ب1,000,000. قال أنا أريد أكثر من 1,000,000، ولو طلبت من البنك أن يعطيني أكثر من 1,000,000 فيرفض، فأريدك أن تقول أبيعها ب1,400,000. البنك يطلب من 3 شركات بتقييمها، فإذا قومتها فتقول من 1,000,000 إلى 1,400,000، إذن هو يستطيع البنك أن يشتريه ب1,400,000. العميل يقول لصاحب المعرض، لصاحب الفلة، يقول إذا اشتراها منك البنك ب1,400,000 أعطني أنا 400. واضح؟ هذا يوجد ولا ما يوجد؟ يوجد كثير. ماذا تريد بال400؟ قال أريد أن أؤثث. سم. السلام عليكم. أستاذ صاحب الفضيلة، حقيقة كل يوم يأتينا السيارات على بعض الأخوة المارة، جزاكم الله خيرا. طلبت العلم والمبارك بسيارة كلاسيكية ألف واو 3-2-0. كرمكم الله يحفظكم، أعطوا الطريق حقا، واللي إذا شرط عليك تحاول تكون بعيد ولا تحت الفقر. جزاكم الله خيرا وعفوا عنكم. جزاكم الله خير. فأقول فيأتي المتمول إلى صاحب الفلة فيقول قل للبنك 1,400,000، فإذا اشتراها منك البنك 1,400,000 فأعطني أنا 400، فأنت لم تخسر شيئا. هذه ما حكم المعاملة فيها؟ الأصل أن هذا لا يجوز وهو محرم. ما العلة؟ العلة أن البنك حقيقة أمره أنه اشترى 1,000,000 زائدا 400. صح؟ لا، 1,000,000 زائدا 400. صح؟ بعمارة قيمة 1,000,000 زائدا 400. هذا الثمن مقابل إيش؟ المثمن زائدا 400. فإذا قام البنك واشترى ب1,400,000 فإنه سوف يمول العميل بزيادة 1,400,000 زائدا 5 أو 3% لكل سنة. 3 في 5 بكم؟ أو في 15 45%. فيكون البنك قد مول العميل 400 على أن يردها ب470. صح؟ وهذا ما حكمه؟ ما يجوز، ربا. لأنه متى يجوز للتاجر أن يبيع السلعة بالآجل بزيادة؟ هي أن تكون السلعة أن تكون غير نقد، ولكن الواقع أنه موله بنقد وسلعة، موله بنقد وسلعة، وحينئذ فلا يجوز، وحينئذ فلا يجوز هذه الصورة. طيب، ما الحيلة الشرعية؟ الحيلة الشرعية أنه يعلم البنك، يقول للبنك أنا أريد أن أثث. البنك يتفق مع التاجر على أن يأتي بمكيفات ويأتي بكذا ويأتي بكذا، حتى لو تفاهم التاجر مع المتمول على ما يريد يشتريه، فيكون الشراء ممن؟ من البائع، والبنك ملكها ثم باعها على العميل بالآجل، وحينئذ يكون جائزا. ندلف بعد ذلك إلى التورق المنظم. التورق المنظم أو التورق المصرفي، وهو يشبه بيع المرابح للآمر بالشراء، إلا أنه لما كان ثمة تنظيم محكم يجريها المصرف بأن يعرف من البائع الذي باعه إياه، ومن الذي سوف يشتري السلعة بعد ذلك، وأن العميل مضطر إلى أن يوكل البائع أو يوكل غير البائع ممن يفرضه البائع اللي هو البنك، فيكون العميل حقيقة أمره لم يتمكن من السلعة ولم يقبضها ولم تدخل في ضمانه، وحقيقة المعاملة أنها مال بمال دخل بينهما
سلعة، كما قال ابن عباس: درهم بدرهمين بينهما حريرة. وقبل الشروع في تعريف التورق المنظم يجب أن نعلم أن أصل التورق، هناك تورق منظم وتورق عادي. التورق العادي هو التورق الذي ذكره الفقهاء في كتبهم، وأصل مسألة كلمة التورق المقصود بها طلب الورق، اللي هو طلب الفضة، طلب النقد. وأول من ذكر اسمها بهذا الاسم من الفقهاء الأربعة أصحاب المذاهب هم الحنابلة. وأما المالكية والحنفية فإنهم يجعلونها من ضمن بيوع الآجال أو من ضمن بيوع العينة. فإن المالكية يجعلونها من العينة المباحة، فإنهم يجعلون العينة أنواع، منها ما هي مباحة ومنها ما هي محرمة. أما الشافعية فإنهم لا يسمونها تورقا، وإنما يسمونها زرنقة، وهي أن يشتري السلعة بأجل ثم يبيعها إلى طرف ثالث بأقل مما اشتراها منه بثمن حال. أن يشتري السلعة بثمن مؤجل ثم يبيع السلعة إلى طرف ثالث بأقل مما اشتراها به بثمن حال. هذا هو التورق، وهو جائز عند الأئمة الأربعة. طيب، ألم نذكر أن بيع المرابحة للآمر بالشراء عند المالكية ممنوع؟ فكيف كان هذا القول جائزا؟ الفرق أن بيع المرابحة للآمر بالشراء أو للواعد بالشراء البنك لا يملك السلعة أساسا، وإنما يشتريها لأجل أن يبيعها على العميل بثمن أعلى. أما لو كان مالكا للسلعة ثم باعها على العميل بسعر حال أو بسعر مؤجل بثمن أعلى فإن المالكية لا يمنعون من ذلك. واضح؟ طيب، إذن التورق العادي وهو أن يشتري السلعة بثمن مؤجل ثم يبيعها لطرف ثالث بثمن أقل بسعر حال. هذه كما قلت عند الأئمة الأربعة جائزة، لكن منعها بعض السلف، فروي منعها عن عمر بن عبد العزيز وعن أيوب السختياني، وهو اختيار أبي العباس بن تيمية رحمه الله. وذكر أن أيوب السختياني يقول: يخادعون الله كما يخادعون الصبيان، فلو أتوا الأمر من وجهه لكان خير. واضح؟ إذن ابن تيمية يمنع أن يكون الإنسان يشتري السلعة بثمن آجل ثم يبيع على طرف آخر لقصد الورق. ومن هنا نعلم خطأ من ينسب على ابن تيمية أنه يمنع زيادة الثمن لأجل الأجل. ابن تيمية لا يمنع هذا، ولهذا يرى ابن تيمية لو أن إنسانا يريد أن يشتري سيارة ليستعملها فاشتراها بثمن آجل أعلى من ثمنها حال لينتفع بها فإن ذلك لا يعد ممنوعا عند ابن تيمية. إذن ابن تيمية يكون ممنوعا إذا اشترى السلعة لا لقصد الانتفاع وإنما لقصد الورق. واضح؟ طيب، ما دليل ابن تيمية؟ يقول ابن تيمية: حقيقة المعاملة أنه التزم ب100 ويرد ب160. فالجواب على هذا هو أن العلاقة التي بين المتمول وبين التاجر هي علاقة شراء بالآجل. فكما أنه يجوز له أن يشتري بالآجل بثمن مؤجل بسعر أعلى، وقلنا أن ذلك جائز إذا حصل الانتفاع، فإنما كان الانتفاع لأجل دخول السيارة في ضمان المتمول، فلا فرق بين أن تدخل في ضمانه للانتفاع وبين أن تدخل في ضمانه للبيع، فإن البيع هو نوع من الانتفاع.
أرأيتم هؤلاء الذين يفتحون المحلات ويعرضون سلعهم، هل عرضهم للسلع وانتفاعهم بها لأجل استعمالها أم لأجل بيعها؟ لأجل بيعها. أوليس هذا يعد نوعا من الانتفاع؟ بلى. ولهذا ذهب الأئمة الأربعة إلى جواز هذا خلافا لابن تيمية رحمه الله، خلافا لابن تيمية رحمه الله. وشيخنا محمد بن عثيمين في قديم قوله، ما أدري توفي على غيره أم لا، يرى أنه يجوز للحاجة ويمنع، والذي يظهر والله أعلم هو قول الأئمة الأربعة أن الأصل فيه الجواز، وهو رأي شيخنا عبد العزيز باز، وهو رأي المجامع الفقهية، وهو اختيار محمد بن إبراهيم رحمه الله. ويسمونها عندنا في السابق إيش؟ ولا لا؟ دينة. ولهم مسميات، وأحيانا يسمونهم أصحاب الحفرة كانوا ناس يبيع تجار عند حفرة يسمونهم أصحاب الحفرة في السابق، فهذا نوع من المسميات. على كل حال الأصل أن التورق العادي جائز، وأن هذا كان موجودا عند الفقهاء أصحاب المذاهب، إلا أنهم قد يختلفون في الاسم، والحنابلة هم الذين ذكروا التورق دون غيرهم من المالكية الذين يسمونه من بيوع الآجال أو من بيوع العينة، أو الحنفية التي يسمونها من بيوع الآجال وهي صنف من أصناف الجواز. وأما الشافعية فإنهم يسمونها من بيوع الآجال أو يسمونها الزرنقة. ندلف بعد ذلك إلى التورق المنظم. لماذا سمي تورقا منظما؟ لأن البنوك أوجدت عملية هيكلة منظمة، بحيث أن البنك يتفق مع البائع في شراء سلع دولية، البائع في شراء سلع دولية، فيشتري منه يوم الاثنين، لأن السبت والأحد الأسواق العالمية مقفلة، فيشتري منه يوم الاثنين، ويتفق يشتري منه كم؟ مثلا 10,000 طن أو 50,000 طن، ثم يتفق نفس المصرف في بيع ما يتبقى إلى مشتر آخر من ضمن الموردين والمتاجرين في بورصة لندن مثلا، فيتعهد المشتري بأن يشتري السلع التي لدى العميل، ويبرم معه وعد إيش؟ ملزم ولا غير ملزم؟ طيب لو كان وعدا غير ملزم جائز؟ وعدا غير ملزم جائز؟ إيش؟ جائز. ولو كان وعدا ملزما جائز؟ اللي جاوب أعطيه جائزة. ولو كان وعدا ملزما حسب ما شرحنا، وعدا ملزم جائز ولا غير جائز؟ مع ذكر الدليل. لماذا؟ باع شيئا لا يملكه، صح؟ ترى أنا باع شيئا لم يدخل في ضمانه. أين فقهاءكم يا مدينة أبها؟ نقول لا يخلو الحال من حالين: إن كان المشتري وعدا ملزما للبنك بعدما تملك البنك السلعة فإنه يعد جائزا، لأن البنك يجوز أصلا أن يبيع مباشرة. ولهذا قلنا الوعد الملزم إنما يمنع إذا كان البائع لم يملك السلعة، لم يملك السلعة، وحينئذ يقوم أحد التجار صناع السوق في بورصة لندن فيتعهد لدى المصرف أن يقوم بشرائها، ويتفقون في يوم معين، في الغالب يكون يوم الخميس، يكون يوم الخميس، فتبقى السلعة كم يوم عند البنك؟ 4 2 3 4 الخميس، فيبيعها. البنك لماذا يصنع هذا؟ خوفا من تقلبات الأسعار، والغالب أن البنك يشتري سلعة ثابتة في الغالب كاليورانيوم
الألمنيوم، النحاس، هذه السلع في الغالب الطلب عليها عال، والنسبة السعر لا يختلف في الغالب. طيب البنك حينما يشتري هذه الأطنان كيف تدخل في ضمانه؟ يقوم نفس صاحب البورصة، نفترض أنه داون جونز، يقوم داون جونز بإعطاء المصرف وثيقة في تملكه للسلعة بأسمائها، ويشهد شركة داون جونز أن العميل مصرف سين من الناس اشترى 50,000 طن من كذا، وهي موجودة في المستودع الفلاني، فلو ذهب المصرف إلى هذا المستودع لوجد أنها خانة موجودة، مستودعات قائمة. واضح يا أخوان؟ طيب أول ما كان هذا موجود، أول ما كان هذا الطريقة موجودة، الآن سهلت العملية، بل أصبح، وهذا من النعم على هذه الأمة في إباحة المعاملات، بل أصبحت داون جونز تمكن المصرف بأن يعطي العميل وثيقة أخرى، فتكون من ضمن وثائق العميل. أول ما كان البنك يعطي، وغالب البنوك ما تعطي العميل وثيقة، 99% لا، ليست من البنوك إلا يمكن بنك أو بنكين. فإذا ملك التاجر اللي هو المصرف هذه الأطنان، ثم يقوم خلال 4 أيام ببيعها على من؟ على العملاء الراغبين بالتمول. طيب هذا العملية يقول تعال وقع، أول ما يبرم اتفاقية تعال وقع، فيوقع أوراق. أولا يوقع على الوعد الملزم، يوقع على الوعد الملزم قبل أن يتملك البنك. أحيانا العميل يجي يوم الأحد ما اشترى البنك السلعة، صح؟ يبرم وعد ملزم قبل أن يتملك، ما حكمه؟ لا يجوز. ثم بعد ذلك يقوم العميل بتوكيل البنك ببيع السلعة بعدما يقوم البنك ببيعها عليه، فتتم الوكالة قبل إيش؟ قبل تملك المتمول. وهذه تجعل العملية تورقا منظما، وهو أن الوكالة تتم باضطرار من قبل المتمول إلى البنك، ولو لم يتملك البنك السلعة، ولو لم يتم العقد أساسا، أو حين يتم العقد. والأصل أن الوكالة لا يجوز أن تتم إلا بعد دخول السلعة في ملكية العميل ودخولها في ضمانه، شرطين. وأحسب أن بعض البنوك التي لا تتعامل بالربا تبني أمرها على هذين الأمرين، بحيث أن العميل لا يوكل المصرف في البيع إلا بعد دخول السلعة في ملكية العميل. متى تدخل في ملكية العميل؟ بالإيجاب والقبول. متى تدخل في ضمانه؟ بوجود الوثيقة. فأصبحت الوثيقة مثل البطاقة الجمركية، وثيقة معتبرة. وحينئذ يكون التورق المنظم أنواع. فالتورق المنظم الذي تجريه البنوك نوعان: نوع تورق منظم مخالف للطريقة الشرعية، وهي غالب البنوك اليوم، حيث أن العميل يوكل المصرف في البيع وهو مضطر إلى ذلك، وتكون الوكالة قبل تملك العميل للسلعة وقبل دخولها في ضمانه. وبعض البنوك التي تتعامل بطريقة غير شرعية إما أن تطلب من العميل أن يوكلها، وإما أن تطلب من العميل أن يوكل شخصا هي فرضت. ثم إذا وكل العميل هذا الشخص الذي هي فرضت، ثم هو بعد ذلك يقوم بتوكيل من؟ البنك. ما له فائدة. طيب لماذا يصنع البنك هذا؟
البنك يصنع هذا لأن البنوك التقليدية الربوية عندها مبدأ، وهو ضمان العملية، ما تريد أن تدخل في مخاطرة البتة، لا تريد أن تدخل في مخاطرة البتة. ولهذا يا أخوان لا ينقص بعض البنوك الربوية الفتوى للإباحة، ولكن ينقصها التنظيم الهيكلي لكل منتج. ولهذا يوجد الآن شركات تقوم بصياغة منتج من إلى، بحيث يضمن البنك هذه العملية بطرقه النظامية، فيبيع المنتج هذا على المصرف، ولو كان المصرف هذا اللي هو على البنك، ولو كان هذا البنك لديه هيئة استشارية. وبالمناسبة فإن الفرق بين البنك الذي يلتزم في معاملاته كلها على الطريقة الشرعية يختلف عن البنك الذي يلتزم في نوافذ إسلامية يسميها في الطريقة الشرعية. ما الفرق بينهما؟ هو في الهيئات الشرعية. البنك الذي يلتزم على العمل الشرعي وعلى الطريقة الشرعية فإنه يكون الهيئة الشرعية سلطانها ليس هو الرئيس التنفيذي، وإنما سلطانه من هم؟ الجمعية العمومية. هذا واحد. أما في البنوك التقليدية فإن سلطان الهيئة الشرعية اللي يسمونه الهيئة الاستشارية سلطانه من؟ الرئيس التنفيذي. الفرق الثاني أن الهيئة الشرعية في البنك الذي التزم في المعاملات الشرعية كلها بما فيها الخزينة وقطاع الشركات له الحق أن يطلع على كل عملية ويكتب ملاحظة ويسجلها، بحيث تكون الملاحظة لو حصل فيها ربح لا يسوغ للمصرف أن يأخذ هذا الربح، بل يقوم بعملية تطهيره، بحيث يكون المؤسسين لم يدخل في أموالهم شيء محرم. أما في الهيئات الشرعية في المصارف غير الإسلامية فإنها ليس لها الحق في الرقابة أبدا، وما يوجد من الرقابة أن لها حق إنما رقابة في بعض الصور في بعض المنتجات، وليست رقابة دائمة. ولهذا فالفرق بينهما أن الصاحب الهيئة في المصرف الإسلامي له الحق أن يطلع على رئيس الخزينة أو قطاع يدخل عليه نظامه ويطلع، لأنه له الحق في الباركود اليد أو اليوزر الذي يدخل فيه، فيطلع على كل شيء بطريقة عشوائية، فينظر ما سبب الخلل، ثم يرفعها إلى الهيئة الشرعية لتدرسها الهيئة الشرعية هذه الملاحظة، ثم تقيمها، ثم تطلب من الرئيس التنفيذي إعطاء تنبيه على هذا القطاع وعلى رئيس هذا القطاع، وإذا اضطر بعد ذلك إقفال المنتج تماما. نعم، قد يكون أعضاء مجلس الإدارة مع الجمعية العمومية هم الذين يختارون الهيئة الشرعية، هذا صحيح، لكن لا سلطان لهم على قرارات الهيئة الشرعية البتة. ويوجد في بعض البنوك أحيانا نوع من التجاوزات، ولهذا ينبغي للمؤسسين الذين هم أعضاء الملاك الأسهم في حضور الجمعية العمومية أن يناقشوا بعض التصرفات هذه، يناقشوا هذه الملاحظات. فالغالب أنا لاحظت أن أكثر الذين يأتون في اجتماع الجمعية العمومية في توزيع الأرباح وغيرهم ما يهمهم إلا كم ربحنا كم خسرنا. والأحيانا يذكر في أنه يوجد ملاحظات، المفترض يسألون ما هذه الملاحظات، ما نوع هذه الملاحظات، ما مناقشة أعطونا صورة من الصور فيناقشون، هذا الأفضل. لكن الناس مشكلتهم أنهم أهم شيء أن يربحوا بس. طيب، هذا هو التورق المنظم. إذن التورق المنظم صورته أن العميل لا يتملك السلعة بالطرق النظامية، ولو تملكها فإنه يوكل المصرف قبل تملكه السلعة وقبل دخولها في ضمانه. ومن هنا اختلف العلماء في حكم التورق المصرفي المنظم، فذهب
المجمع الفقهي لرابطة العالم الإسلامي برئاسة شيخنا عبد العزيز آل الشيخ بحرمة هذا التعامل، وأنه مدعاة إلى أن يشبه الزيادة في الثمن من غير نقد، من غير سلعة حقيقية، ولأنه يجعل المصارف لا تبالي بالضوابط الشرعية كما هو معروف ومعلوم. ولأن وجود مثل هذه التمويلات تجعل المصرف بعيد عن المخاطرة، مما يضطره إلى الجشع وإقحام العملاء بالتمويل من غير رغبتهم في ذلك. وهذا أمر مشاهد في كل البنوك، لا أقول البنوك التقليدية، حتى البنوك الإسلامية تقوم بإغراء العملاء بكل ما تستطيع. وبالمناسبة أيها الإخوة، فإن أكثر الذين يتعاملون مع المصارف سواء كان مصارف إسلامية ولا غير إسلامية مشكلتهم أنهم يأخذون التصور المعاملة من الصراف، من موظف الصراف. يا إخوان، موظف الصراف معلومته على المنتج من حيث الجواز من عدمه معلومة بسيطة جدا جدا، وإنما يطلب منه خطوات معينة على حسب الرأي الشرعي، فهو يفهم بناء على هذه الخطوات غير ما يفهمه الفقيه. ولهذا أحيانا تسمعون أحيانا بعض المنتجات يقول بعض الصرافين للموظف: البنك يضمن لك الربح، ولا لا؟ البنك يضمن لك. مجرد أن الإنسان يقول مضاربة ويضمن لك الربح على طول يقول مصرف فلان حرام. وإذا سألته قال لك: أنا اطلعت بنفسي. من طلع على من؟ على صراف يا ويلي تو موظف وهو ما يعرف أكثر المعاملات. وهذا يا أخوان كثير جدا. ولهذا ينبغي أن تؤخذ المعلومة في أي منتج من الجهات المعنية، وهي إدارة الشرعية، الإدارة الشرعية، المجموعة الشرعية في كل بنك له المجموعة الشرعية يأخذ هذا المنتج بناء عليه. فإذا حصل خلل في التطبيق يبين الخلل في التطبيق. لكن الصرافين أحيانا لا يدركون. نعم، يوجد 1 أو 2 أو 3 أو 10، لكن الغالب أنهم لا يدركون أصل التعامل الشرعي، وربما قالوا شيئا خلاف الواقع. ومرة دخلت مصرف وأنا كنت عضو فيه، فسألت عن معظم المعاملة وجاء يبين لي الطريقة الشرعية في ذلك. قلت لا، ليس هذه الطريقة كيت وكيت وكيت. والسبب لأني أردت أن أبين له أن المعلومات أحيانا، وهذا أيضا خلل حقيقة، هذا خلل من الجهة المعنية من المصرف، وهو أنها ينبغي أن تثقف موظفيها بالطرق الشرعية، وأن يوجد دورات تدريبية، وهذا يوجد، لكن المطلوب أكثر وأكثر. إذن التورق المنظم المصرفي، وهو الذي يقوم بأن يوكل العميل المصرف ببيع السلعة قبل أن يتملكها، هذا هو دلالة على أن التورق نوع من التورق المصرفي. وإذا كان العميل لا يقبض السلعة ولا تدخل في ضمانه بناء على الطرق النظامية مثل الوثائق وغيرها، فإن هذا يعد تورق من الضمان. طيب، يبقى السؤال: كثيرون يظنون أن قبض الشيء إنما هو مثل السيارات بنقل الاستمارة من المعرض إلى العميل. هذا لا يلزم يا أخوان. نقل الاستمارة وغيرها هذا طريقة ليست معروفة في الفقه الإسلامي، ولهذا المقصود هو أن تنتهي علاقة البائع وتدخل في ضمان المشتري، ولو لم يقبضها المشتري قبضا حقيقيا. بعض الأخوة يقول: أنا أخذت مفتاح السيارة وشغلته هذا ما يلزم. حتى لو شغلت السيارة والبطاقة الجمركية ما زالت أو لم تبرم العقد بينك وبين العميل، بينك وبين المعرض، هذا ما ينفع. ولهذا أنا دائما أقول لأصحاب الأقساط الذين يقومون بعمل تجارة الأقساط:
يجب أن تبرم العقد بينك وبين صاحب المهر. طيب، إذا علم هذا أيها الإخوة، إذا علم هذا وهو التورق المنظم أو التورق المصرفي، هناك تورق اسمه التورق العكسي أو الاستثمار المباشر. ما صورة هذه المعاملة؟ الآن التورق المنظم أو التورق العادي، من الذي يرغب بالتمويل؟ البنك أم العميل؟ العميل. ومن البائع؟ البنك. أما التورق العكسي فالذي يقوم بالتمويل هو من؟ البنك. والذي البائع من؟ العميل. طيب، لماذا يفعل البنك هذا؟ طيب، أنتم تعلمون أيها الإخوة أن البنوك أحيانا ترغب وتحض أصحاب رؤوس الأموال ألا يخرجوا أموالهم من البنك، ويتنافسون في ذلك تنافسا محموما. البنوك الربوية تعطي العميل لأجل حسابه ماذا؟ نسبة فائدة. نسبة فائدة. البنوك الإسلامية ليس عندها نظام الفائدة أبدا، وهذا لا يجوز بسبب الابتكارات الفقهية ومرونة البنوك الإسلامية للتطوير. أوجدت البنوك طرق لأجل إعطاء صاحب الحساب الجاري ربح، مثل ما تعطي البنوك الربوية ربح، لكن الفرق هذا البنوك الربوية قرض صريح، وهذه بطريقة شرعية. ما يقول لنا بعض الناس لا قلنا له هذه الطريقة شرعية، قال وين إذنك يا حبيش؟ قال هذه. الآن يا أخوان لو جئت إلى شخص وقلت له أريد 100,000 وأردها لك ب150 وأعطاك 100,000 على أن ترد ب150، يجوز ولا ما يجوز؟ ربا. لكن لو قال أريد أشتري سيارة ب100,000 وأبيع عليك ب150 ثم أنت تبيع بعد ذلك، عند الأئمة الأربعة ما حكمه؟ جائز. بيعها لطرف آخر جائز، أليس كذلك؟ طيب، الآن البنوك ترغب بإعطائها سيولة. أحيانا البنوك عندها عجز في السيولة، ترغب في سيولة. ماذا تصنع؟ لها طريقتان. لها إيش؟ طريقتان. الطريقة الأولى التورق العكسي. العميل لديه حساب جاري قيمته 5 مليون 10 مليون أو أكثر، والبنك يخشى يسحب العميل هذا المبلغ، يقول البنك له أريد أن نشتري منك سلعة تبقي 10 مليون لي. ماذا يصنع؟ يشتري البنك سلعة وكالة عن العميل، فيكون السلعة ملك من؟ ملك من؟ ملك العميل. ثم يقول البنك هذه الوثيقة ملك لك. ثم بعد أن يوجد العميل الوثيقة، يقبض الوثيقة، يبرم اتفاقية بيع بالآجل السلعة على من؟ على المصرف. ف10 مليون يبيع على ربح 3% مثلا أو 4% على حسب البنوك وتنافسها في الاستثمار المباشر أو التورق المصرفي. ثم بعد ذلك يبيع البنك العميل السلعة ب10 مليون وزيادة، اللي احنا نسميه 11 مليون. المدة كم؟ سنة. واضح؟ مثال مدة سنة. البنك يقبض السلعة ثم يبيعها وليحصل على السيولة ويستثمرها في طريقته الشرعية. الآن العميل حسابه الجاري ايش فيه؟ ما في شيء، صح؟ أخذها البنك. هل يستطيع العميل أن يسحب؟ لا، ما يستطيع أن يسحب. طيب، هل يستطيع أن يكسر المرابحة؟ نعم يستطيع، بحيث يقول للبنك أنا أريد أن أحصل على نقدي مثل مسألة ضع وتعجل، فالبنك يقول في ذمتي لك 11 مليون، تريد أن يسدد الآن ب10 مليون و300، ب10 مليون و400، اتفقان. واضح يا إخوان؟ هذه ما حكمها؟ جائزة. لكن أحيانا بعض البنوك تسميها بمسميات تجعل بعض الناس يقع في إشكال. يقولوا الوديعة، عندي وديعة شرعية،
الوديعة في البنوك الربوية محرمة صح؟ لأنها قرض جر نفعا، لكن هو يسميها الوديعة، وديعة المرابحة. بعض العملاء يسمع وديعة ويقول البنك أنت ضامن الربح، يخاف العميل. طيب هو ضامن الربح؟ أجيبوني، مو ضامن الربح ولا مو ضامن؟ ضامن، أليس كذلك؟ لأنني أنا إذا بعت السلعة ب100 وبعتها بالآجل ب150، إذا أنا ضامن 150 إذا كان المتمول مليئا، والغالب البنوك مليئة ولا لا؟ مليئة جدا. فحينئذ يقول البنك أنت نضمن ربحك. مجرد أن يسمع نضمن ربحك يخاف. وهذه الطريقة هي الطريقة الشرعية. إذن لا بأس إذا كانت الطريقة شرعية. طيب الصورة الثانية، قامت بعض البنوك الإسلامية، أنا دائما ما أحب كلمة إسلامية لأن الإسلامية تعطي تزكية كبيرة. قامت بعض البنوك التي تتعامل وفق الضوابط الشرعية، هذا أفضل طريقة. قامت بعض البنوك التي تتعامل وفق الضوابط الشرعية بإيجاد حساب استثماري. ما هو الحساب الاستثماري؟ البنك يقول للعميل أنت لك 3 حسابات: حساب جاري المعروف، وحساب استثماري أن تضعه في بعض الصناديق، وحساب استثماري آخر أن تعطينا أموالك لنستثمرها لك وتكون من ضمن الأموال التي لدى البنك. واضح؟ ها؟ سم؟ تكون من ضمن الأموال التي البنك يستثمرها. البنك مثلا عنده 100 مليار، يأخذ من هذا 10 وهذا من 3 وهذا 4، ثم يضم منها معه، ويدخل البنك في كل تجارات البنك، سواء عن طريق ربح البنك في الحوالات، أو ربح البنك في التمويل، أو ربح البنك في كذا. وعند البنك نظام معروف بحيث يعرف كم مبلغ دخل وكم نسبة، وله ربح بسيط جدا خلال سنة 2.5 إلى 3%، يعني كما يقولون ربح زكاة. هذه بعض الناس يقول أنا عندي أموال لا أريد أن أحركها لمدة سنة، ولا أريد أن أخاطر أشتري عقار فأحيانا أضطر لبيعه ولا أجد، أو أدخل أسهم وتنزل، وإذا بقيته في الحساب الجاري ما أستفيد، يدخلها في هذا الحساب، حساب الاستثماري. وهذه جائزة، لكن يشترط فيها شروط شرعية قد تختلف بعض البنوك في إيجادها، والذي يظهر لي والله أعلم أنه لا يجوز أن يلتزم المصرف بإعطاء العميل ربح ثابت، لأن بعض البنوك تعد العميل أنه لو نقص الربح عن 2.5% فإنها تلتزم بتوفيره. هذا لا يجوز، لأن هذا ضمان الربح. والأصل في المضاربة أنه لا يجوز للمضارب أن يضمن الربح للعميل أو لرب المال. ومن الأشياء المشكلة أيضا أنهم يتعهدون أنه لو حصل خسارة فإنهم يقوم بتغطيتها، وهذا لو وجد لا يجوز. ومن الإشكال الثالث أنها أحيانا يقول يرجع لك القيمة الإسمية، فأحيانا لو شروا سلعة لك فأراد، يعني مثال بعض الطرق يقولون نقوم هذا من طرق الاستثمار، هذا مسألة أخرى، لكن من الأشياء التي يقع فيها البنوك التي تتوافق تعاملاتها وفق الضوابط الشرعية أنهم يقولون تدخل معنا في إجارة منتهية التمليك لمدة 10 سنوات، كل ربح 3% أو 4% أو 6%. فماذا يصنع البنك؟ يقول بعد 10 سنين أقوم ببيع العقار، أو هو يشتري العقار، ويلتزم بإعطاء العميل نفس المبلغ الذي قام العميل بالدخول فيه، وهذا يسمونه يلتزم بدفع القيمة الاسمية. والصحيح أنه يدفع له نفس المبلغ الذي تم بيع العقار، لأن العقار يمكن يزيد، صح ولا لا؟ قد يزيد، ولهذا يجب أن يلتزم بدفع المبلغ الذي تم بيع العقار في حينه، والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. طيب الآن ندخل في المسألة الأخرى، وهي مسألة الاستصناع. سهلة.
التأجير المنتهي بالتمليك. التأجير المنتهي بالتمليك هو نوع من أسلمة بعض المعاملات التي جاءت من الغرب، حيث إن الغرب يقومون ببيع السلعة على العميل مع الاحتفاظ بالملكية، فيسمونه البيع التأجيري. ما معنى البيع التأجيري في الغرب؟ هو البيع السلعة مع الاحتفاظ بالملكية، بحيث لا تنتقل الملكية إلى العميل إلا بعد إعطاء البنك أو التاجر جميع ثمن السلعة. وإذا لم يقم العميل بإعطاء التاجر جميع ما في ذمته، فإن التاجر يستطيع أن يبيع السلعة ويأخذ ما تبقى له والباقي يعطيه العميل. فهذه البيع التأجيري مع الاحتفاظ بالملكية لا يجوز شرعا، لأن الأصل أن المشتري إذا اشترى فقد تملك السلعة، وأي شرط يبطل التملك فهو شرط يعود على أصل مقتضى العقد بالإبطال وعلى مقصود العقد بالإبطال، وهذا لا يجوز. لما انتشر هذا العقد في الدول الأوروبية جاءت بعض المؤسسات التجارية عن طريق بعض محاميها فترجم هذه العقود، فبدأوا يمارسونها، فانتشرت في البلاد العربية والبلاد الإسلامية، فصار فيه نقاش طويل كيف يشتري السلعة وملكيتها ما زالت في البائع. فوجدت بعض الحلول، وهذا قديما نتحدث عن التاريخ المعاملة، فقال بعضهم هو رهن، فالبائع يبيع السلعة للعميل على أن يرهن السلعة، والرهن غير الملك، واضح؟ والرهن غير الملك. لكن ما الذي حصل أنهم لما جعلوها رهنا لم ينفك العقد الذي قاموا بترجمته من حقيقة أنه بيع وليس إجارة. ما معنى؟ لما قالوا هو رهن لكن السيارة أي خلل أو صدم أو هلاك من غير تفريط ولا تعدي من المشتري يجعلون ضمانها على من؟ على المشتري، واضح؟ وهنا إشكال آخر، هم أزالوا إشكال الملكية لكن بقي إشكال الضمان، لأن الأصل لما كانت الملكية للبائع فالضمان عليه، فقالوا له هو إيجار ينتهي بالتمليك. قلنا إذا كان إيجارا ينتهي بالتمليك فلا بد أن يكون الإيجار حقيقيا. ما معنى أن يكون الإيجار حقيقيا؟ أن العين ملك للمؤجر، فزيادتها أو نقصانها لمن؟ للمؤجر. الثاني أن المستأجر لا يضمن إلا بالتعدي والتفريط، وإذا لم يتعدى ولم يفرط فإنه لا يضمن، واضح؟ فجاءت البنوك لأجل حل بعض الإشكالات، فجاءت بشركات التأمين تؤمن على هذه السيارة، وقالوا خلاص وهذه مشكلتكم، خلاص الذي يضمن المؤجر الذي دفع للشركة التأمين، شركة التأمين تضمن. فوجدنا عقد شركة التأمين ينص على أنه لا تضمن شركة التأمين الفيضانات ولا البراكين ولا الحروب ولا البرد ولا الماء. على من يكون الضمان؟ على المستأجر. قلنا ما زالت المشكلة قائمة. ولما عرضت الإجارة المنتهية بالتمليك على هيئة كبار العلماء في وقت شيخنا عبد العزيز بن باز، شيخنا محمد بن عثيمين، وكانت أكثر بل جل بل عامة
الممارسات التي كانت في ذلك الوقت على الطريقة غير الشرعية. فعرض 3 سنوات، السنة الأولى الثانية الثالثة، 3 مرات يعرض، ثم أفتوا بمنع هذا العقد وعللوا تعليلات، وهو أنه إذا كان عقد الإيجار حقيقيا فلا بد أن يكون ضمان العين على من؟ على المؤجر، والواقع خلاف ذلك، وهذا صحيح. لما وجدت مؤسسات تجارية قامت بتصحيح الملاحظات التي على العقد بناء على رؤية هيئة كبار العلماء، وجدت بعض الصيغ موجودة تمارس بطريقة لا بأس بها، فعرض الموضوع على مجمع الفقه الإسلامي المنبثق من منظمة المؤتمر الإسلامي برئاسة الشيخ بكر أبو زيد. وكان الشيخ بكر أبو زيد رحمه الله عضوا في هيئة كبار العلماء الذي منعت، وكان قد منع، وعضوا ورئيسا للمجمع الفقهي لمنظمة المؤتمر الإسلامي الذي أصبح الآن منظمة التعاون الإسلامي. فوجدت بعض الصور غير الصور التي عرضت على هيئة كبار العلماء. هذا الكلام ليس مني، وإنما هو من الشيخ بكر أبو زيد رحمه الله. فأوجدوا بعض الضوابط التي تمنع وبعض الضوابط التي تبيح، ثم وجدت البنوك الطرق التي تجعل المعاملة بالطريقة الشرعية. وحينئذ هذا العقد أول ما ظهر في البلاد الأوروبية في إنجلترا، وهو حقيقته بيع مع الاحتفاظ بالملكية، وصورته باطلة، لأن الأصل في البيع أن العين تكون ملك للمشتري. ثم بعد ممارسات وتصحيحات أصبحت العقود الآن في غالب تعاملات المؤسسات التجارية والمصارف جائزة. ولهذا فإن القول بأن الإيجار المنتهي تمليك الآن باطل، أو القول بأن الإيجار المنتهي تمليك جائز مطلقا، هذا محل نظر. والصحيح أن نقول أن الإيجار المنتهي بالتمليك أو مع الوعد بالتمليك من حيث الأصل جائز، أما من حيث ممارسة تجريها المصارف أو المؤسسات التجارية فلا بد من النظر في كل عقد على حدة. واضح؟ فإن العقود مختلفة، فحينما تقرأ عقد تقول بجوازه، وحينما تقرأ عقد تقول ببطلانه. ولهذا فإن عقد البيع يختلف عن عقد الإجارة. بعض المشايخ ما زال عنده إشكال في الإجارة من التمليك، وهو يرى أنها بيع، وإذا جاءه حتى بعض القضاة أصحاب الفضيلة القضاة عنده ما زال إشكال، يقول أن العميل اشترى السلعة حقيقته يريد إيش؟ التملك، لأن فيه وعد بالتمليك، فحقيقته بيع. لكن ما الإشكال؟ الإشكال أنه لا يجعله بيعا مطلقا، فلو حصل إشكال وضمان وغيره يقول هو من ضمان المشتري، هو من ضمان المشتري. لكن السلعة تزيد وتنقص، لأن الإجارة ليس الثمن معلوما يقينا، أما البيع فهو ثبت في الذمة بمجرد العقد، فتصحيحه على أنه بيع أيضا مشكل شرعا، ولا لا؟ لأن الأصل في البيع أن الثمن يكون معلوما من حين العقد، وأما الإجارة المنتهية بالتمليك فالثمن غير معلوم انتهاؤه، لأن العميل لو كان خلال 5 سنوات وبعد سنة يقول له ادفع 20,000، قال له ما أقدر أدفع أريد أن أقسط، زاد الثمن عما في الذمة، وهو جائز لأنه إجارة. لكن لو قلنا بيع ما يجوز، وحقيقته ما ملك إلى الآن. فالقول بأنه أن الإجارة المنتهية بالتمليك بيعا ويصحح على أنه بيع هذا محل نظر، فهو إما نقول إجارة أو نقول بيع باطل، بيع فاسد، لأن الثمن قد يزيد وقد ينقص.
الإشكال الآخر التي جعلت بعض العلماء يرى أن الإجارة المنتهي بالتمليك باطل، قالوا أنه جامع بين عقدين على عين واحدة، فهو حقيقته بيعتين في بيعة، والأصل أن بيعتين في بيعة ممنوع، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث أبي هريرة نهى عن بيعتين في بيعة، وقال من باع بيعتين في بيعة فله أو كسهما أو الربا. أكثر الإشكالات التي تحصل في العقود أحيانا في تصور الواقعة. تعالوا إلى الإجارة المنتهي بالتمليك، هل حقيقتها أن العين السيارة أو البيت وقع عليها عقدين في آن واحد أم لا؟ الواقع أنتم تشهدون، أبيكم أنتم تقولون. أنا إذا أبرمت اتفاقية مع محمد على إجارة لمدة 5 سنوات مع الوعد بأن يتملكها بعد مضي 5 سنوات، التملك بيع، صح؟ طيب العقد، عقد الإجارة متى؟ من 1/1/1438 إلى 1/1/1443، صح؟ 5 سنوات. وبعد 1443 أقوم ببيعها. السؤال: هل العين جرى عليها عقدين في آن واحد؟ أجيبوني. ها؟ حقيقة لا، جرى عليها عقد ووعد بالعقد، وليس عقدين، وعقد ووعد بالعقد، بدليل أنه لو لم يسدد خلال شهرين أو خلال 2 أو 3 سنوات أبطل العقد، لأن له حق إبطاله، صح؟ فالذين يقولون أنه تولي ضمانين مختلفين، ضمان البيع وضمان الإجارة، قلنا لم يكن هذا من ضمان البيع. ولهذا الحنابلة والشافعية جوزوا أن يقول الرجل: أبيعك العقار وأستأجر منك، أبيعك وأستأجر منك. ما حكمه؟ ها؟ ما حكمه؟ طيب هذا جائز، لأنه اجتماع عقدين في عقد غير اشتراط عقد في عقد، وهذه من المسائل الدقيقة في المعاملات المالية. لما أقول أبيعك وآجرك جائز، أما لو قلت أبيعك على أن تبيعني عقارا آخر، أبيعك على أن تؤاجرني استراحتك الأخرى، فهذه ممنوع عند الأئمة الأربعة، وإن كان ابن تيمية يجوزها وأنها ليست من بيعتين بيعة لأنها ثمن معلوم، لكن خلنا نريد تحقيق المناط في المعاملة. إذن عقدين في عقد في الإجارة المنتهي بالتمليك لم يصح. نعم، هو عقدين في عقد عندما كان في النظام الأول في إنجلترا، أما الآن منفصل العقد، فحقيقته إجارة لمدة 5 سنوات، بعد مضي الإجارة 5 سنوات يعيدك بأن يبرم معك اتفاقية بأنها ملك. إذن تولي عقدين في عقد ليس ثابتا. طيب، من الإشكالات قالوا إن الإجارة تقدر سنوية حسب العرف، والإجارة غير معلومة، فيمكن العميل بعد 5 سنوات لا يستطيع أن يسدد الباقي، وأحيانا يسدد الباقي. قلنا هذا هو الأصل في الإجارة. الإجارة أنها تكون 5 سنوات، كل سنة بأجرة معلومة، ولا بأس بذلك. ولو كانت الأجرة متغيرة لكنها تعلم قبل انتفاع المستأجر من العين، فالأصل فيها الجواز. فبدلا قبل أن ينتفع السنة الثانية أقول أجرتك بكذا،
وقبل أن ينتفع من السنة الثالثة أقول أجرتك للسنة الثالثة كذا، وهذا لا بأس به، والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. إذن نستطيع أن نقول إن ضوابط المنع هو أن يرد على السلعة عقدان في آن واحد عقدان مختلفان من حيث الضمان، كما يقول أبيعك مع الاحتفاظ بالملكية، فهذا لا يجوز لأنه عقد إجارة وعقد بيع في آن واحد. أما إذا كان إجارة لمدة معينة فإذا انتهت الإجارة صار وعدا بالبيع، فهذا لا يدخل في المنع، والله أعلم. ومن ضوابط الجواز أنه إذا وجد عقدين منفصلين كل عقد يستقل بحكمه في مدة معينة فإن الأصل فيه أنه جائز. الثاني أن تكون الإجارة فعلية، بأن يكون العين ضمانها على المؤجر، وأن المستأجر لا يضمن إلا بالتعدي والتفريط، فحينئذ يكون العقد جائزا. فسواء أوجد المؤجر شركة تأمين أو لم يوجد، وحينئذ المستأجر لا شأن له بشركة تأمين، سواء كانت شركة تأمين تجارية أو غير تجارية، أنا ما شأني فيها، أنا لي العين أنتفع بها. ولهذا فإنه إذا اشتملت العين على تأمين، فإن بعض العلماء يشترط أن يكون التأمين تعاونيا تكافليا، وهذا من حيث الأصل نعم، وهذا هو الواجب. فإذا كنت أنا أريد أن أفتي المؤجر فأشترط عليه أن يكون تأمينا تكافليا، لكن إذا أنا أفتيت المستأجر فنقول لا شأن لك بالمؤجر سواء جعله تأمينا تجاري أم غير تجاري، لأن العين ليست ملكك وإنما هي ملك المؤجر. لكن الذي ينبغي أن يكون أن قسط التأمين يدفعه من؟ المؤجر، ولا بأس أن المؤجر يحمل الإجارة هذه القيمة، هذا لا بأس، ما يضر. لماذا؟ لأني أنا أبأجرك ب10 بلا تأمين، أو ب13,000 بتأمين، لأن من المبلغ أنا اللي أدفعه. الأمر الآخر أن تكون النفقات التشغيلية مثل البنزين ومثل الزيت ومثل الكفرات تغييرها التي يحصل بها نفع المستأجر على الاستمرار هي من ضمان المستأجر. أما الصيانة غير التشغيلية مثل العميل يسوق السيارة عادي ولا عنده خلاف، ثم يسمون العوام خبطت أو الجير صار عليه إشكال، فهذا ليس من ضمان المستأجر وإنما من ضمان المؤجر. طيب لو أن المستأجر أعطى السيارة المؤجر وقال له أصلحها، فلا يجوز للمؤجر أن يأخذ أقساط على المدة التي لم ينتفع المستأجر منها إلا أن تكون أقساط من باب ضمان السداد، يعني أقبضها إذا ما حصل أرجعها لك، أما أخذها ملك هذا يجعلها على أنها بيع. وضح يا أخوان؟ هذه ضوابط الإجارة في الجواز، والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. ولهذا وعلى هذا الضوابط أعيدها بسرعة، أن لا يكون عقدان مختلفان في الضمان على العين في نفس الوقت. وأما إذا كان عقدان مختلفان كل عقد
له مدة فالأصل فيه الجواز. 2 أن تكون الإجارة فعلية وليست ساترة للبيع بأن يجري عليه أحكام الإجارة الحقيقية. 3 أن يكون ضمان العين على المؤجر وليس على المستأجر إلا إذا تعدى المستأجر أو فرط. 4 أنه إذا اشتمل العقد على تأمين فيجب أن يكون تأمينا تكافليا، وأن يكون قسط التأمين يدفعه المؤجر وليس المستأجر، ولا بأس بتحميل هذه المبلغ على المستأجر بناء على زيادة في الأجرة وليس بناء على أنه هو الذي يدفع قسط التأمين. 5 يجب أن تطبق 5 أن تكون النفقات التشغيلية من ضمان المستأجر، وأما النفقات غير التشغيلية فإنها من ضمان المؤجر. طيب، تأمين تكافلي. التعاوني الآن بعض البنوك شركات التأمين تسمي نفسها تعاونية، مثل الآن التعاونية هذه هي أفضل وأقوى الشركات بلا إطلاق بلا إشكال، وهي أكثر التزاما من كثير من الشركات، إلا أن عقدها عقدا تجاريا، وتسمي نفسها تعاونيا لأن 10% سوف تعيدها على المؤمنين، وهذا لا يكفي. فالتأمين التكافلي شيء آخر غير التأمين التعاوني التجاري. سم أنا ما أقدر أقول لك جميع البنوك، لكن أقول لك بعض البنوك التي تتعامل وفق الضوابط الشرعية جائزة. ايش من الذي يأخذ؟ لا يجوز أن يأخذ البنك شيئا أكثر من الأجرة التي أخذها. لا، ما يجوز، ما يجوز. أهم شيء أنه يكون إجارة لمدة معينة، يقول الإجارة كل شهر أو كل سنة بأجرة كذا. المؤخر لا بأس أن يكون المؤخر شيء معلوم باتفاق الطرفين، يعني 3 سنوات، بعد 3 سنوات ننظر قيمة السلعة في السوق، أو يقول المستأجر بعد 3 سنوات أنا أبيع عليك ب20,000، هذا لا بأس. أما أن يقول العميل مثلا العقد 5 سنوات ثم بعد 2 يقول العميل أنا ما أريدها خلاص، يقول ادفع، إذا كانت القسط الذي كان العميل يدفعه ثابت معلوم فإنه لا يجوز أن يأخذ أكثر من ذلك. الآن ندخل في أنواع البطاقات. درسنا يا إخوان ليس أكاديميا، فلا ندخل في تعريفات اللغة وتعريفات، ولا لا، ما ودنا نضيع وقتنا بهذه الأشياء، لكن أنا بعطيكم تقسيم للبطاقات تسهل عليكم العملية. أصل البطاقات تنقسم إلى قسمين. القسم الأول بطاقات مغطاة، والقسم الثاني بطاقات غير مغطاة. واضح؟ القسم الأول بطاقات مغطاة، والقسم الثاني بطاقات غير مغطاة. أما القسم الأول البطاقات المغطاة فهي نوعان. النوع الأول بطاقة الحسم الفوري من حساب العميل، بطاقة الحسم الفوري من حساب العميل، وهي ما يعبر عنها بالديبت كارد، ديبت كارد،
وهي كل الذين لديهم حساب جاري يأخذ هذه البطاقة ولا لا؟ والآن تسمى الآن بطاقة مداد أو مدى. تعرفون لماذا سميت مدى؟ ها؟ مدى لعجل تعرفون، مدى كانت البنوك المركزية لا تنتفع من العملاء الذين هم الشعب، لا تنتفع، وإنما الانتفاع إنما يكون منين؟ من البنوك. فعلاقة مؤسسة النقد اللي حين نسميها البنك المركزي مع البنوك كعلاقة البنوك مع العملاء. واضح ولا مو واضح؟ ها؟ يصير البنوك المحلية مع المؤسسة النقد كأنهم عملاء، والبنوك مع العملاء مع عامة الشعب صاروا هم البنوك. لما وجدت في النظام العالمي اتفاقات دولية في التجارة في البنوك، فأوجدوا في المصارف اتفاقات يسمونها بازل 1 وبازل 2 وبازل 3. بازل مدينة في سويسرا يجتمع فيها الدول 20 وغيرها، فيوجدون نظام للمصرفية العالمية، وهذه اتفاقات. لكن بازل 2 الاتفاقات التي تفرضها مؤسسة النقد على البنوك المحلية، وبازل 3 العلاقة التعاقدية التي بين البنوك المحلية وبين الأفراد. لما وجدت مثل هذه الأنظمة أصبحت البنوك المركزية تأخذ نسبة من الربح على التي يأخذها من؟ البنوك. أول البنك هو اللي يأخذ الربح من العميل. الآن البنوك المركزية قالت للبنوك هذه لا، ما أعطيك الربح لك لحالك، فلا بد أن يكون نحن وإياك. فأول ما كان يأخذون شيئا أكثر من عمولة الشبكة. عمولة الشبكة واضح؟ عمولة الشبكة بمعنى إذا أنت عندك بطاقة ديبت كارد من بنك سين، فقمت فسحبت من آلة الصرافة من بنك صاد، فيؤخذ منك مبلغ معين 4.5 4.5 أو 3.5. 3.5 جزء منها يروح لمؤسسة النقد لأن هي اللي قامت بالشبكة سامة، وجزء منها يروح البنك، بنك مصدر آلات الصرافة، مو بالبطاقة، آلة الصرافة. واضح؟ أما إذا قمت أنت بإجراء عملية من حسابك أنت من بطاقة الصرافة المصدر فلا يؤخذ منك شيء. لكن الآن فيما أظن ولعلي أراجعها، الآن حتى لو استخدمت البطاقة أنت من حسابك تستفيد مؤسسة النقد من البنك. ها؟ من نفس البنك. واضح الآن؟ فأصبحت البنوك المركزية تنتفع. هذا معنى مدى، فهي انتفاع علاقة تعاقدية بين البنك المركزي وعامة البنوك. هذا من جزء من الانتفاع. إذن البطاقة المغطاة قلنا نوعان. النوع الأول بطاقات الحسم الفوري. ها؟ ما في بأس، ما في بأس. هذه نظام آلة صرافة فيها كهرباء، فيها نظام، فيها أجار، فيها طريقة عملية كيف يسحب من حسابه وغيره، كل من اللي منظمة مؤسسة النقد، فتأخذ منك ما في بأس. حتى من بطاقة صرف آخر. يا أخواني أعطيكم، لما خلينا ننتهي وذكرني عشان أشرحها، الله يجزاك خير، لأن كل الإشكالات أحيانا هو التصور. قلنا الحسم الفوري وهي البطاقة الديبت كارد، وهي البطاقة التي تمكن حاملها من سحب أمواله التي له عند البنك، بحيث لا يستطيع أن يسحب أكثر من المبلغ الذي له. فإذا كان في حسابك 10,000 فإنك تستطيع أن تسحب
إلى 10,000، ما تسحب أكثر من ذلك، صح؟ طيب، ما حكم هذه البطاقة؟ لا بأس بهذه البطاقة من حيث إصدارها ومن حيث تحملها وقبضها، حتى لو فرضت البنوك نسبة لأجل إصدارها مبلغ، لا بأس بذلك، لأن حقيقة المعاملة أن البنك يتحمل أجرة لأجل استيفاء حقك. ونحن قد ذكرنا في قواعد الفقهاء أن المقترض إذا تحمل مؤونة أكثر من مؤونة عقد القرض فإنه اختلف العلماء فيها، صح؟ طيب، أنا بسألكم سؤال الآن، لو أخذنا بقول جمهور الفقهاء على أن المقترض إذا كان يتحمل أكثر من مؤونة انتقال، لأنك أنت الآن فتحت إيش اسم الحي هذا؟ ها؟ ما اسمه؟ إيش؟ المنسك. الآن عندك بنك في حي المنسك، قمت أنت فوضعت حسابك في بنك المنسك، تستطيع أن تسحب حسابك هذا في الحي المنسك ولا أبها الجديدة ولا خميس مشيط ولا مكة ولا الرياض ولا في كل مكان، ولا لا؟ أليس هذا في نقله مؤونة وكلفة على البنك ولا لا؟ لو جعلنا كلام الفقهاء المتقدمون وقلنا يا عبد الله اللي معك بطاقة ديبت كارد لا تدخل في شبهة، لا تسحب حسابك من أبها الجديدة، روح لم نفس في مكان العقد، هل أحد يقول بها الآن؟ لا. مما يدل على أن ما نقرأه في كتب الفقهاء قد يكون الكلفة هذه ربما يكون فيها كلفة، أما النظام الآن الجديد الخط فيه. ولهذا نقول أن هذه منفعة للمتعاقدين من غير التزام من المقرض على المقترض، فالأصل فيه الجواز، فهي تبرع من المقترض وهو نوع من الوفاء والاستيفاء. فالأصل أنه إن حصل زيادة على القرض من قبل المقترض من دون اتفاق وكان ذلك من باب الوفاء والاستيفاء، يعني عند استيفاء حقي، فالأصل فيه الجواز، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: فإن خيركم أحسنكم وفاء، أو قال قضاء. إذن لا بأس ببطاقة الحسم الفوري سواء تعاملت بها فيما يشترط فيها القبض كشراء الذهب والفضة، لأنها بمجرد إمرار هذه البطاقة في نقاط البيع فإن المبلغ ينتقل مباشرة من حسابي إلى أيوة، هذه لابد أن تتضح لكم الصورة. الشبكة هذه تنتقل من حسابي إلى حساب البنك في مؤسسة النقد، ومن حساب البنك مصدر البطاقة في مؤسسة النقد إلى حساب البائع، إلى حساب بنك البائع الموجود في حساب مؤسسة النقد، ثم ينتقل هذا المبلغ من حساب بنك البائع في مؤسسة النقد إلى حساب البنك الموجود في الفروع إلى حساب العميل في فرع البنك. شفت العملية كل هذه واضح الآن؟ أي إمرار بهذه الطريقة. وأعيد، الآن أنا معي بطاقة حسب فوري بنك سين، وهذه نقاط البيع البنك صاد، فقمت بإمرار هذه البطاقة، فإنه بمجرد الإمرار يسحب من 1000 ريال من حسابي لدى بنك سين، ثم بعد ذلك يقوم بنك سين في سحب 1000 ريال من حسابي عند مؤسسة النقد إلكترونيا إلى حساب بنك صاد الذي عدا التاجر. من الذي يقوم بهذه العملية؟ مؤسسة النقد. مؤسسة النقد نوع من المقاصة، تأخذ من هذا المبلغ تضع في حساب
بنك صاد. ثم يأتي بنك صاد بعملية إلكترونية فيضع من مبالغه إلى حساب البائع في بنك صاد. هذه العملية يا أخوان ما تبي أجر، ما تبي أجر، ما تبي نظام مدروس. نعم، هذا هي الأجرة. واضح الآن؟ طيب، ها؟ أجرة على المشتري ولا على الآن؟ لا، إذا الحين سحب، مو الحين وضح الصورة، خلونا نطبقه في بطاقتي في آلة صراف البنك سين. أنا بطاقتي بنك سين، فقمت بعملية الصراف بنك سين. هذه العملية من الشبكة السعودية. اترك المال الموجود في هذه المال، النقود لا تتعين بالتعيين. لو أني أنا معي 500 ريال في جيبي، 1000 ريال في جيبي، وجاءني شخص محمد وقال يا عبد الله هذه 500 ريال أعطها حسين، فوضعت أنا 500 ريال حقت محمد وحطيتها في جيبي. لما جاء حسين طلعت من جيب الثاني هذا ودخلت وأعطيتهم. هل هذه ما زالت حقت محمد؟ لا، النقود لا تتعين بالتعيين، مجرد أنه بقي جزء من المال موجود، هذا الأصل. طيب، الآن أنا بقوم بعملية صراف الآلي، معي بطاقة بنك سين، قمت بآلة الصراف بنك سين فسحبت المبلغ. هذا المبلغ مباشرة يقوم البنك بخصم هذا المبلغ من حساب العميل الذي لدى المصرف. واضح؟ من حساب العميل لدى المصرف. فحسابك الموجود هنا مجرد تسحب يخصم. أول كانت عملية النت والإنترنت ضعيفة جدا، أحيانا تسحب بعد ساعة يتم الخصم. ومن أول ما جت البطاقات النظام ضعيف وليس يعني في خدمة، تسحب من الصراف مباشرة، تذهب إلى الصراف اللي بالبنك تقول له أبي أسحب 1000 ريال يعطيك إياه، ما إلى ما جته إشارة. أول، الحين لا، ما يمكن، لكن أول. ثم وجد بنظام البطاقات الائتمانية، الحين صار مباشرة. واضح الآن؟ طيب، هذا البطاقة اللي أحمله البنك سين ذهبت بها إلى صراف آلي لبنك صاد. انتبه معي يا شيخ، البنك صاد كيف يكون؟ الآن أنا قمت بإدخال هذه البطاقة في آلة صراف بنك صاد، وأنا بطاقتي بنك سين. وش الذي يصير؟ أكثر الناس يتصور إن الذي أقرضك هو بنك صاد. من يقرضك؟ بنك صاد. هو حقيقة يا أخوان هي مقاصة، لأن بنك صاد له على بنك سين أموال غير هذه، كما أن لبنك سين أموال على بنك صاد غير هذه. فبمجرد أن يأتي حامل هذه البطاقة، بطاقة بنك سين، إلى بنك صاد، وش اللي يصير؟ تفتح نافذة يقول بنك صاد إلى مؤسسة النقد لدي عميل من بنك سين يريد يطلب يسحب 1000 ريال، هل لدى العميل في بنك سين مبلغ ولا ما عنده؟ يقول بنك المؤسسة النقد تخاطب مباشرة، تخاطب بناء على إيش؟ النظم. هل لدى عميلك حساب ولا لا؟ نعم لديه حساب، أعطه. مجرد أنك تسحب 1000 ريال تأتي مؤسسة النقد بنظام المقاصة وتأخذ 1000 ريال من حساب من؟ سين، وتضعه في حساب صاد مباشرة. واضح، ما بشيء، هذه طريقته. وضح الآن؟ واضح؟ طيب، أنت حينما تسحب المبلغ سحبته منين؟ من حسابك، لأن النقود قلنا لا تتعين بالتعيين. بهالطريقة النظام
أصبحت أنت حقيقة تسحب من حسابك مباشرة، ما في قرض ولا اقتراض. طيب هذه العملية تتطلب أجرة. طيب من اللي استفاد بنك صاد. بنك صاد يقول يا بنك سين أعطني عمولة، يقول مؤسسة النقد اللي قامت بهذه العملية يا بنك صاد أعطي بنك سين 4 ريال ونص، يعطيه 4 ريال ونص، يأخذ مؤسسة النقد 2 ريالين ويعطي بنك صاد 1 ريال ونص لأجل هذه الخدمة الإلكترونية. ما حكم ذا؟ في قرض؟ لا ما في شيء. ها؟ وش دخل إن شاء الله بفرعون؟ ما الإعانة يا أخي، مو بالرسول صلى الله عليه وسلم مات والدرع مرهون اليهودي؟ إذا تبايعت واشتريت مع اليهود ولا مع النصارى ولا مع المرابي بطريقة شرعية، حرام ولا حلال؟ الرسول صلى الله عليه وسلم عندما اقترض وعندما باع وتبايع مع اليهود والنصارى مو بأن ينتفعون؟ مسألة الانتفاع يا أخوان سد الذريعة مهب مطلقا، ولهذا العلماء يقولون سد الذريعة ما ترجحت مصلحته أبيح ولو كان ثمة مفسدة، وما ترجحت مفسدته حرم ولو كان ثمة مصلحة. هذه الطريقة المعاملة بالطريقة الشرعية كذا. لكن بعض الإخوة الفضلاء فهم أنك حينما تقوم بسحب المبلغ من بنك صاد فإن بنك صاد يقرض فيطلب من بنك سين هذا القرض وزيادة، فيصير داخل في بحديث لا يحل سلف وبيع. لا، ليس هذه العملية أبدا إطلاقا، ليست هي الطريقة كذا أبد. هي نوع من مبالغ لي ولك مقاصة. طيب مثال الآن خلونا بصورة ساذجة بسيطة. الاسم الكريم محمد، أنا أبو محمد كلكم محمد أنت لك علي 10,000 ريال معي، ها مثلا، وحسين يطلبك 10,000 ريال وأنا أطلب حسين 5,000 ريال. واضح؟ أنت تطلبني 10 وحسين يطلبك 10 وأنا أطلب حسين 5. طيب جيت لحسين قلت له أعطني 5، أعطني 5. قال خلاص يا محمد أعطني 5 من اللي أطلبك 10. قال محمد يا عبد الله مو من أطلبك 10 اخصم 5. صح؟ هذه هي العملية. أقرضني؟ لا، هي نوع من المقاصات اللي موجودة فيه، يعني نوع من الحوال، بس إن هي أموال موجودة. طيب قلنا أن بطاقة الديبت كارد الأصل فيها الجواز. القسم الثاني من البطاقات المغطاة هي بطاقات يسمونها بطاقة مسبقة الدفع. بطاقة مسبقة الدفع، وهذه البطاقات مسبقة الدفع هي لا يستطيع العميل أن ينتفع بها إلا بأن يجعل فيها مبلغا من المال، إلا أن يجعل فيها مبلغا من المال، وبحسب هذا المال يستطيع العميل أن يسحب أو يشتري بنقاط البيع أو غيره. لكن هذه البطاقة فيها ميزة، وهي أنها تعمل عمل البطاقات غير المغطاة، وإن كان لا يمكن الانتفاع بها إلا بأن يقوم العميل بأن يغطيها، فجعلت لها إيش؟ نوعان. وهذه الأصل فيها الجواز، الأصل فيها الجواز سواء من أي بنك، لأن العميل لا ينتفع إلا بمقداره. لكن إذا كان فيها تأمينا
على الحياة أو تأمينا للبضائع في السفر فهذا لا يجوز لأنه تأمينا تجاريا. وبالتالي فإنه هذه البطاقة يجوز شراء ما يشترط فيها التقابض في مجلس العقد، لأنه بمجرد الإمرار يتم عملية نقل الأموال. القسم الثاني البطاقات غير المغطاة. البطاقات غير المغطاة ثلاثة أو نوعان. بطاقة غير المغطاة نوعان، لكن البطاقات غير المغطاة حقيقتها هو استعداد المصرف مصدر البطاقة بمنح العميل قرضا بلا فائدة بمجرد طلب العميل ذلك عند إمرار هذه البطاقة في نطاق البيع أو في آلات الصراف. أعيد، حقيقتها هو التزام واستعداد من البنك مصدر البطاقة بمنح عميله قرضا بمجرد طلب العميل ذلك عن طريق نطاق البيع أو آلات الصرف الآلي. وهذا القرض محدد، إما 6000 إما 7000 إما 10000 على حسب قوة العميل. فعلى هذا فأنت إذا كنت تحمل هذه البطاقة الائتمانية غير المغطاة فإنه بمجرد حملك لهذه البطاقة فإن البنك مستعد لإقراضك. هو أقرضك؟ ما أقرضك حتى الآن، هو مستعد لإقراضك. فبمجرد إمرار هذه البطاقة عند نقاط البيع عند التجار فسحبت 1000 ريال فإن البنك حينئذ تعهد بإقراضك 1000 ريال. فيقول البنك لبنك التاجر هذا عميل لي عندي وأنا متعهد بدفع هذا المبلغ، هذا خذ المبلغ. واضح؟ ها؟ جميل. الآن البنك علاقته مع من؟ مع العميل حامل البطاقة، وحامل البطاقة له علاقة مع من؟ مع التاجر، والتاجر له علاقة مع بنكه، والبنك مع مصدر البنك مصدر البطاقة لهما علاقة بينهما مع منظمة فيزا أو ماستر كارد التي تقوم بهذه العملية. طيب، العلاقة التعاقدية بين العميل وبين البنك قلنا استعداد في القرض، صح؟ أو قرض بعد إجرائه. والعلاقة التعاقدية بين حامل هذه البطاقة والتاجر هو شراء السلعة وخلاص انتهت السلعة. والعلاقة بين بنك التاجر ومنظمة فيزا هي علاقة ضمان. ايش؟ ضمان. فإنه إذا كانت هذه البطاقة بطاقة فيزا أو ماستر كارد وقمت بإجرائها فإن بنك التاجر يخاطب فيزا هذا العميل من؟ قالت هذا عميل لدى عميل عندي وهو بنك سين، وأنا متعهدة بإعطائك المبلغ، فتعطيها المبلغ. من أين لها ذلك؟ لأن هذه المنظمة لديها حساب بالدولار لمن؟ لكل بنك يتعامل بنظام فيزا، فحينما يتم العملية تعطي هذا المبلغ من بنك التاجر، لكن تعطيه على حسب طلبها. فإن كان بالدولار أعطته بالدولار، وإن كان بالريال أعطته بالريال، لكن بطريقة صرف، تتم عملية صرف. هنا ماذا يستفيد البنك مصدر البطاقة؟
البنك مصدر البطاقة كأنه قال للتاجر أنا أريد أن أعطيك زبون، تعطيني كم؟ 3.5% من كل شراء يقوم بشرائه. فحقيقة مصدر البطاقة الذي قام بإقراض العميل انتفع من طرف آخر وهو التاجر. فبعض العلماء وقع عندهم إشكال، فبعضهم منع من هذه الصورة وحرم البطاقة الائتمانية. قال لأن البنك أقرض العميل وأخذ فائدة من طرف آخر، وهذا لا يجوز، والعلاقة لا تنفك من ذلك، وهذا فيه ما فيه. والقول الثاني وهو أكثر الفقهاء المعاصرين قالوا بأن حقيقة المعاملة هي أن البنك أقرض العميل بلا فائدة، لكنه قال لقابل حامل بطاقة فيزا من التجار أي عميل يأتي في شراء بأن يشتري بهذه البطاقة فإنك تعطيني 3% من كل عملية شراء. وهذا نوع من السعي، نوع من الوكالة بأجر، وهذا جائز. لكن ما الإشكال إذا قال التاجر للعميل ايش معك بطاقة؟ ما معك من بطاقة؟ قال معي بطاقة ائتمانية، بطاقة فيزا أو ماستر كارد. قال بيأخذون من 3.5، لازم أخذ منك. واضح؟ هنا لا يجوز، لأن المبلغ الذي أخذه التاجر من الذي دفعه؟ حامل البطاقة، فكأن حامل البطاقة أعاد القرض للتاجر وزيادة، فحينئذ لا يجوز. والآن وزارة التجارة مشكورة تلزم التجار بقبول كل البطاقات، ولا يجوز أخذ مبلغ زائد إذا كانت بطاقة ائتمانية. هذه صورة البطاقة الائتمانية. لكن هناك إشكال آخر شرعي. بعض البنوك حين إصدار هذه البطاقة تأخذ مبلغ أكثر من تكلفتها الفعلية. فإذا افترضنا أن البنوك تكلفة الفعلية لإصدار هذه البطاقة 220 ريال، تقول أعطني 400 ريال لأجل أعطيك البطاقة، ها حكمه؟ لا يجوز. لماذا؟ لأنه لا يجوز للمقرض أن يأخذ من المقترض أكثر من النفقات الفعلية. فإذا كانت هذه البطاقة نفقاته الفعلية 220 فلا بأس أن يأخذ من المقترض 220، لأن هذه هي النفقات الفعلية، ولم يحصل من العميل أي خسارة تجاه المقرض، ولم يحصل من المقرض أي ربح تجاه هذه العملية، فالأصل فيها الجواز. أما أي إذا أضاف فلا يجوز. ثانيا إذا قام العميل بإمرار هذه البطاقة الائتمانية في بطاقة الصراف الآلي فأخذ 1000 ريال، فلا يجوز للمصرف الذي أقرض العميل هذا 1000 أن يأخذ عليه أكثر من قيمة 1000، لأن هذا يعد إيش؟ قرض جر نفعا، وصار بمثابة لا يحل سلف وبيع لأنه قرض ومعاوضة. فإن قال المصرف العميل إذا قام بإمرار هذه البطاقة في آلات صرف هذا يكلفني 15 ريالا، قلنا لا بأس بأن تأخذ من العميل بمقدار التكلفة الفعلية للنفقة التي أجراها العميل بما لا يزيد عن 15 ريالا. فإن أخذ أكثر ما حكمه؟ فهو محرم. طيب، إذا قام العميل بإمرار هذه البطاقة في بنك غير بنك التاجر، فإن التاجر يقول إذا قام العميل بأن سحب بطاقة ائتمانية من غير صرافاتي فإنه يكلفني 25 ريال. قلنا لا بأس بأن تأخذ من العميل بمقدار التكلفة الفعلية ب25 ريال، وما زاد فإنه يحرم.
وهذا هو طريقة البنوك التي تتعامل وفق الضوابط الشرعية. أما البنوك الأخرى فتربح على إصدار البطاقة وتربح على إمرار البطاقة من الصرف الآلي، وهذا لهذا نقول لا يجوز إصدار أو الانتفاع من بطاقة ائتمانية تتعامل بالطريقة اللي عند البنوك غير البنوك الإسلامية. طيب، إذا ثبت هذا فإن البطاقات الائتمانية نوعان. البطاقة الأولى بطاقة تشارج كارد، وهي بطاقة الشحن، وغالب البنوك الإسلامية لا تتعامل إلا بهذه البطاقات، وهذه كما قلت بطاقة تمكن العميل باستعداد مصدر البطاقة بإقراضه متى ما قام بإمرار هذه البطاقة من إمرار هذه البطاقة في جهاز الصراف الآلي أو جهاز نقاط البيع. وعلى هذا فبمجرد إمرار هذه البطاقة تنتقل الأموال كما قلنا، وبالتالي فلا بأس بشراء الذهب والفضة من البطاقة الائتمانية، والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. والقسم الثاني من بطاقة غير مغطاة هي بطاقة كريدت كارد. كريدت كارد هي بطاقة الدين المتجدد. بس شوي تسأل البنك. الغالب أن الهيئات الشرعية مثل بعض المصارف كل 3 شهور أو كل 6 شهور يقولون تعال هذه تكلفتنا، فيوافق الهيئة على ذلك ويرفع في الغالب 15 16 وعلى هذا فقط. القسم الثاني قلنا كريدت كارد، والغالب أن أكثر الناس إذا سألوا عن بطاقة الائتمانية يقولون كريدت كارد ولا لا؟ الدين المتجدد كريدت كارد الغالب، بل الأعم الأغلب أن بطاقة كريدت كارد هي البطاقة التي يأخذ المصرف زيادة على القرض، بأن تأخر العميل عن السداد يأخذون فوائد، إذا حصل عدم سداد يتراكم الدين. هذا لا يجوز إصدارها وهي محرمة. وأما بطاقة الدين المتجدد فإذا وجد فيها شرط غرامة تأخير أو زيادة على ما في الذمة فلا يجوز استعمالها، والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. هذه شرحنا لك كل أنواع البطاقات بهذه الطريقة، وإن شاء الله نقف عند هذا، والعصر إن شاء الله نشرح الفرق بين التأمين التجاري والتأمين التكافلي، والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على محمد.